والمعراج حق. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. يقول الطحاوي رحمه الله في هذه الكلمات الطيبة بأن الرسول عرج به إلى السماوات السبع. نحن نصدق، وعرج به إلى ما فوق ذلك، إلى ما شاء الله من العلا. هذا حق ونحن نؤمن به، ومن نفاه فهو فاسق. المعراج حصل بعد الإسراء، يعني بعد أن وصل الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المسجد الأقصى حرره الله، خرج من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فعرج به بعد ذلك إلى السماوات وما فوقها. فإذا هذا المعراج حق نؤمن به، والمقصود به إطلاع نبينا صلى الله عليه وسلم على عجائب خلق الله في العالم العلوي، لا على أن الله في جهة فوق. الله تعالى منزه عن الجهات. فإذا الله قال أيضا: ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. هذا في سيدنا جبريل، رآه نبينا صلى الله عليه وسلم في ذاك المكان، وهذا فيه ما يكاد يكون صريحا بأن الرسول وصل إلى تلك البقاع.